هذا الحمام التيدي زوج على 30,000. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواننا الاعزاء، فيديو جديد في سوق الغزل وقفة الحمام. لا تنسونا بال like والاشتراك، ربي يحفظ الجميع. قناة محمد TV، سوق الغزل في بغداد، الوقفة الخاصة بالحمام. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. زواج الكارين انجليزيات ذني زوج على 125,000، زوج 125,000، زاجل كارين انجليزي. ذني بلجيكيات ب 40,000، ذني ب 40,000 بلجيكيات. هاي الهومرات الزوج على 40,000، الهومرات زوج على 40,000. ذني الحمر على 18,000. هاي الحمر على 18,000. ذني على 18 مصبغات، حمر شادات، ذني حمر مصبوغه شاده على 18. ذني كلهن ب 25,000، كلهن ب 25,000 ذني. راف البالاج الزوج على 25,000، راف البالاج الزوج على 25,000. زوج 35. البصافر 20، بصفر ب 20، والبسود على 35. هذني الزوج على 20,000. رمانيات بيتنجانيات زوج على 20,000. على ايش قد الزوج؟ الزوج 75. الزوج على 75,000. مساكي مصلاويات. صور لنا هذا البيضاني، هذا صاحبك البيضاني. نور حبيبي، ربي يحفظ لك اياه اخوي. جود عياط. الودعة على ايش قد؟ زوج 25. هذا اللي زوج على 25,000. هذا مال اخواننا الطيبين متابعينا، زوج على 12,000. هذني على 12,000. هذني وهذني ولايتي. اروح اشوف لك اياه، والله نزلت ما دقيت عليك. على ايش قد ذني المساكي؟ ذني الزوج 15. مساكي. ذني التور. ذني تكبل 2000. تكبل 2000 تور صغار. زوج ب4. ذني على 10. ذني الزوج على 10,000. ذني المساكي ب 20، والصفر الصغار الزوج على 20، والكبار الزوج على 30. هاي الصفر. على ايش قد القشم؟ هذا يا مالتك انا الزوج 100. قشم الزوج 100 والبالاج 35. بالاج ب 35، والقشم الزوج على 100. ايش عندك بعد؟ زوج على 30. زوج 30. اي زوج 30؟ إيه. اي زوج 30. تك ب 15. زواج الزوج على 10,000. هذا بيش؟ هذا ب 15. زواج الزوج على 10,000. نور حبيبي، صباح الخير العافية اخوي، حياك الله. شلونك حبيبي الغالي؟ صباح الخير العافية. مستلزمات هاي مال الحمام اخواننا الاعزاء، شبك، الطباقات، الحلقات، شو تريدون موجود، دنابيس، مصايد. تحياتي لك وللعائله الطيبة. حبيبي حمود الذهب. اي تك ب 10، زوج ب 20. تور مكعكلات ذني، تور مكعكلات. اي تك ب 10، الزوج ب 20. مال متابعنا الطيب. هاي كل ما اجي تصورنا. اتشرف بيك حبيبي. حمادة. على ايش قد حبيبي؟ شلع على 15,000. وين الطير هاي؟ ذني طيرا بدياله بعقوبة. شلع على 15,000. هاي رافل الزوج على 30,000. رافل الزوج على 30,000. والبسود لك؟ الزوج على 30. رافل البسود زوج على 30. ذني على 30، ذني على 30. هذني على 10 بيعه وحده. امهات عيون السود ولايف على 10 بيعه وحده. اخوته ابو طويرني ذني ب20. المساكي ذني الصابونيات ب30. 20 وذني ب30. زوج على 25,000. هنديات ذني. واحدة ب75. الأرفل الأسود ذني ب45. على 15,000 ذني. زوج على 15,000. أي تك على 7,000. تك على 7,000. هاي تور زوج 7. زوج على 7 ذني. تور الزوج على 7,000. عنابر سرة الزوج على 15,000. عنابر سرة مال الحج الطيب. صباح الخير والعافية حجي. على 15,000 ذني. هذني حجي زبيريات. على 8. تك ب8، تك ب8، الزوج ب16. هاي الزبيريات. هذني ب30,000. هذني زوجهن 30,000. هذني على 20,000 بيعه وحده. هاي لرافد بيعه وحده، الزوج على 20,000. ها خالو مو هيك ما طالع على طلع. جميل. البصفر ب35 والبسود الزوج على 50. هاي لرافد. على 30، على 30 وبهم مجال ذني. رافل البسود. طيب يساعدك ابو كرار. طيب والبحمر بيعه وحده تلقيط. ربي يرزقك يا غالي. على 22 وبيها مجال. على 22,000 ذني. ها حبيبي شوامل على شقد؟ زوج على 40 ذني ولايف. تلقيط هم تبيع؟ تلقيط على 50، بيعه واحدة على 40. هاي الشوامل. تسلم يا ذهب صافي. شوف ذني التيديات على شقد؟ الله يساعدك حبيبي. 100,000 تيدي على شقد هذا التيدي؟ زوج ب 30. زوج على 30 تيدي. كل الخوات رس واحد. ذني وذني ولايفين على 30. على 30 مطيار. مطيار هذا. ضمان مطيار. هذا الحمام الباكستاني تيدي. هاي الحمر بيعه وحده، زوج على 15,000. وين الطيرة اخويا؟ بالتاجي. ذني طيرا بالتاجي. هاي على 5. هاي زوج على 5 بيعه وحده. تور مصبوغات. تور مصبوغات ذني على 5 بيعه وحده. فحل التاك على 12 والطيره على 10. هاي الحمر زوج على 22. زوج على 22,000. هاي 9,000. زوج على 15,000. هاي البصار وعلى المطيار تصويرها موجود. اقوى من مليون ما يوقف. مو على الوقت هذا اللي حسب. لا عدل. هاي الزواجل الزوج على 15,000. الزواجل الزوج على 15,000. حمر على ايش قد هاي؟ بيعه وحده؟ بيعه وحده الزوج على 25,000. هاي الحمر. حمر حلوات بين الكعكلات. ليش البالات؟ 50. ذني ب 50 وهذا 15. هاي ب 15. ذني ب 50. ذني على ايش قد؟ زوج على 50. حمر بغداديات ذني. حمر حلوات مثل ما تشاهدون. اي تك على 25، زوج 50. تسلم يا ذهب صافي. حبيبي حبيبي ابو جاسم. يا زوجها. انا مو شريت. شايف. الف خير اخوي حبيبي، ارجو المعذره. لا شلونك حبيبي عمو، شلون اخبارك؟ حبيبي الغالي حياك الله عمو، شايف الف خير اخوي. هذا اشتروهن منين؟ عمانيات. هاي بيت زوج ذني. هذني؟ هاي على ايش قد؟ زوج على 20. زوج على 20؟ شلونك حبيبي؟ حياك الله اخوي، هلا بالطيب. الصورة ب1000 والفيديو ب500. تدلل يابا تدلل. منورين يا طيبين، صباح الخير العافية. هلا عم ابو احمد طيب، شلون امورك؟ هاي التور على ايش قد التور؟ على 6. زوج على 6. ذني الحمر. حمر الزوج ب20. حمر الزوج ب20. هاي الزواجل. زواجل على 6. زواجل الزوج على 6. ذني الصغار. ذني ب15 زواجل صغار. واني ممنون منك عم ابو احمد طيب، ربي يرزقكم. نور حبيبي، شلون اخبارك؟ صباح الخير العافية. زوج على 20,000 ذني. ذني الزوج على 20,000. بيعه واحدة، الزوج على 20,000. هذا ب25,000. سعره 25,000. زوج ب50. ذني ب50 رومانيات. ذني زبيريات ب40,000. ذني ب40 زبيريات كوبيات ذني. محل وهنا جماعة صورهم وياك مو خطيه. هلا حبيبي منورين. ذني بيعه وحده، زوج على 50,000. محزمات، رافل بسود محزمات. تك ب5، تك ب5، زوج ب10. چيني حمامي بخاري، هاي الزواجل. تك ب5، زوج ب10. ليش البسود؟ بيعه وحده؟ لا تلقيط بيعه وحده، زوج على 30 ذني. عراف البسود. ذني زوج على 20؟ ذني على 20. زوج على 20,000 ذني. هاي على 12؟ طيرة طيرة يا حجي. ذني على 12. ذني على 12,000. ذني على 12، ذني على 20، وذني على 30. بيت زوجهن؟ ذني ب50. ذني ب50. هنا عندي على 20، هنا عندي على 10، هنا عندي على 8. هنا الزوج على 8، هنا على 10، هنا كذا نجي ب20 زوج، وهذني ب20، زوج على 20. الوقفة الخاصة بالحمام الزاجل، هذني ب25,000. هذني ب25,000. تك على 10، تك على 10,000 ذني الزواجل. تك على 10,000 ذني حبيب. تك على 10، الزوج ب20. وذني المولمنز ذني ب30. قفلهن 25، قفلهن 25 ذني. على ايش قد حبيبي؟ نعم. تك 200؟ ذني التك 200، ذني التك 100. هاي الشهايد مالتك. حمام السباقات والشهايد، الحمام الزاجل. ألف شكر يا طيبين، ألف شكر. على راسي. تك على 200 ذني الزوج ب 400,000. هاي الشهايد مالتهن. ذني تك على 100. ألف شكر يا طيبين. منور حبيبي، منور يا وردة. على ايش قد ذني؟ زوج 25، زواج الصغار. نفس الشيء. زوج على 25,000. زوج على 25,000 زواج الصغار. زوج على 25,000 زواج الصغار. طينه ذني. ذني حبيبي على 12، ذني تك ب6. ذني الزوج على 25، ذني الزوج على 12. حمام الدلبر البلجيكي، يعني مو الماني. لا لا، الماني موجود وبلجيكي موجود. هذا ب 75. ذني حبيبي. هذني جناردن ب 35 هن وابوهن. اثنين فرخات وابوهن ب 35. ذني حبيبي. تك على 10. تك على 10. طواير. سوينا زحمة عليك يا غالي. مشكور. هذا 150,000. هذا 150,000. سعره 150,000 هذا. بيت زوج؟ زوج على 25. لن يا اخوي؟ زوج على 25,000. صباح النور ابو جاسم، وين؟ شو الصحة؟ والله واجد. تح ان شاء الله. تحياتي. ايش عندنا اليوم؟ والله واجد. والله خايف اليوم ان شاء الله بسؤال. الدماكش. دماكش دني؟ اي حجي. زوج على ايش قد؟ الدماكش على 30. زوج على 30. ولا راس الهذين والبالاج 100 والبسود 125 نهايته. وذاك الفحل 80 نهايته. ربي يرزقك يا غالي. ذني مقدلات عندك؟ اي حجي. دي الاسود اي صح. 125. اي نهايته. وذني البلاج 100. 100 والدماكش على 30. زوج على 30 نظاف. وتروح على البيض طيب. ربي يرزقك يا غالي. الهنداويات على ايش قد؟ هذا الحافيات اسبان على 30 نهايته. زوج على 30. هنداويات حفاي اسبانيات ذني. وتروح على البيض طيب. قاسم يجيب حمام مطيار وحمام زينة. وكل مال بيت. عيني وديني على المساكي يرحم والديك. مساكي عندهم ويعرفوني عندي خير. ايش عندنا هنا؟ نسبة وراشي على 50 نهايته. زوج على 50. مقلوبات هذول. مقلوبات ذني زوج على 50. ذني شنو حبيبي؟ هذا الحجي مال السوق ما طبي ضمان. هل موجود؟ اي مال السوق. على ايش قد؟ هاي الطيرة رايته 15 وانا على 10 تكلفة. البيضات. ذني حبيبي؟ عشب ذني؟ طواير هم مال السوق ما تعني. عشب. اي هم مال السوق ما طبي ضمان. على ايش قد؟ هذا تك على 20 نهايته. تك على 20 مال السوق هل موجود؟ اي حجي. يعني لو يطلع زين لو مو زين. ذني هذا عليه ضمانتي، هذا نهايته 75. ضمان مطيار. اي حجي. نهاية ال 75. ذي الابيض. بصار وذي الابيض، ذاك ذني البيض. هذا المطيار ضمانتي، هذا 75 نهايته. ذني ب 75 ضمان مطيار. اي حجي. بعد ابد ما تحرك. ذني حبيبي. هذا نكمل سعره، عندك هذا الفحل 20 نهايته. هذا زوج الطويل ب 30. ربي يرزقك يا غالي. هذني كمرليات؟ ذني مو للبيع والله. يا بالعرض فقط يا ارجو المعذره حجي. ارجو المعذره عمي. الله حياك الله عمي. هذني على ايش قد؟ وصلنا 300 ما بعناهن، ذني مقطات، والفحل وصل 100 ما بعناه، 125 ب 350 نهاية. ربي يرزقك يا طيب. وجهه منك وجهه هاي. ما شاء الله. هاي ما شفت النونه مالتها هاي من قبضه المنايا هاي. انت مو قلت لنا مو للبيع. ربي يرزقك يا طيب. تتونس الاسلام. على راسي. هذا اخوها. اخوها زلفين. اي هذا اخوها. الف شكر، الف شكر. ربي يبارك لك فيهن حجي. قاسم اخوي العزيز. اين ابو جاسم؟ ايش عندنا بعد؟ هذا خير ان شاء الله. هذه الهنداويات. الهنداويات على ايش قد؟ هذا على 40. زوج 40. عرايس. وهذني على 50 شراويل تحاجيل. عنابر. هذا على 20 نهايتي. زوج على 20 عنابر سرة. المطيار. نهاية الزوج على 20. اخوته ذني؟ لا مو حلوات. مو حلوات؟ يا بنت هذا حلو انت تخبل عمي. هذا لك شعله باحمر ببيت. هذا 75. ذني ب 75,000 شراويل تحاجيل؟ اي شراويل تحاجيل شعله باحمر. صافيات يعني ما ضيعت. المفوطات على ايش قد؟ المفوطات هذا على 100 وبيه مجال. 100 وبيه مجال. هاي المفوطات. في بقلبي قاسم. هذا المسكين صورني بهذا الطير. جاب لك الابيض ولا هذا؟ بيت ذني عيني. هذا الفحل نهايته 75. الطير اعشب مفول. نهايته 75 اعشب. مفول. ذي 12. 12 الاصلي يقول له هذا. اي 12 هي القديمة. مطيار. يسوون عدالة. تحياتنا لمن؟ لابو جاسم. على الراس. ايش عندنا غير محمد؟ قبل ابو جاسم لا يابا. تمام. رحم الله والديك. وبعد محمد والرجال ما يدور يعني العراق السوق ربعنا ناسنا تحياتنا. قاسم عيني. على ايش قد الزوج؟ على زوج على ايش قد؟ 30 شنة. زوج 30. ذني هذول على 40. زوج على 40. اي من هذا الفرخات والرخوته؟ على 15 شنة. الرخوته بيعه واحدة على 15000. هاي الرخوت اخواننا الاعزاء. ولايف ذني، هذني ولايف على 15000. هاي الصفر الزوج على 75000. صفر الزوج على 75000. الى هنا نصل الى نهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو لا تنسونا باللايك والاشتراك.